البنات، كي دايرين؟ كنتمنى انكم بخير وعلى خير. غيبه طويلة هادي، عارفه راسي، mais اليوم جيت عند خالتي وقلت ضروري نتشارك معكم شي حوايج، حيت غادي نمشيو لواحد shopping اللي فيه الماركات العالمية المعروفة وديما كيكون فيه discount، وقلت غادي نضرب معاكم دويره تما باش تشوفوا شنو كاين، شنو الجديد، شنو الهميزات اللي كاينين كما ديما. دابا يلا فقنا دابا شوية، مع البارح قصرنا في واحد الحفلة ديال العيالات ladies night، وكنت مع واحد الزيانه اللي دارت ال défilé ديالها. دابا نحاول ندير لكم شوية ديال التصاور ديالو، ما قدرتش نصور بزاف لانه كاينين محتجبات وكان ممنوع التصوير، ولكن التصاور ديالي انا غنحطهم لكم. ايوا دابا فقنا وفطرنا، وكاين الكيك ديال ملاك مصاوباه، وهذا التيراميسو ديال كريم، تبارك الله عليهم ما شاء الله. voilà غادي نفطروا مع بعضياتنا. ملاك صباح الخير. كريم. ايوا وغادي نمشيو نضربوا دويره وديك الساعة غنديكم معايا. شنو هذا ال costume اللي لابس اليوم ديالاش؟ ما عرفتش. ويلي ديال شكون زعما؟ شي واحد شنو فاش؟ كاين مقنت وكون شارلي شابلن. شارلي شابلن. Espion. Détective privé. قالت لي داك النهار اسراء. ملاك شنو لابسه اليوم؟ Princesse. غتمشي كرنفال. ديري بحال هكا على وجهك مع جوج يدين. لا سدي وجهك باش ندير لك. Princesse ديالنا، حيدي يديك باش نشوف هاتي. حيدي. حنا خرجنا لقينا الشتيوه، ولكن ما عندنا ما نديرو، obligé باش نمشيو نضربو دويره شوية. J'espère انها غادي توقف الشتا ملي نوصلوا لل village. ها هما البنات، هذه هي اللبسه اللي عند كريم. مافيا. بلاتي وبلاتي نوري ديال كريم بعدا، وهذه ديال ملاك princesse. هي مع حيت دابا البرد لابسه معاها les bottes ودايره هادوك شنو كيسميوهم، les brassards، ماشي les brassards ديال اليدين. شنو بغيتي؟ شنو هذا هو ال shopping اللي قلت لكم البنات، كيجي سميتو ال village لانه جاي المحلات جايين على شكل ديال ديور صغار، des maisons ملاصقين مع بعضياتهم. جاي هو كله محلات شي حدا شي حدا شي، وكله جاي على شكل un petit village ديال les magasins de marque. داكشي علاش هادي تلاقيناها في الدخلة واقفة كتفرق les bonbons على les enfants، حيت كاين الكرنفال. الناس اللي ما عايشينش في اوروبا، وحتى حنا في الحقيقة في بلجيكا ما كناش كنحسوا به بزاف. حتى هاد العام انا اللي مشيت ليه لهولندا ومشيت ليه لالمان، لانه دابا ولات عندي اميره، donc وليت خصني نمشي للبلايص اللي كيكونوا فيهم الوليدات الصغار. ما قبل غير خوالاتي كانوا كيمشيو مع وليداتهم. Donc كما كتشوفوا ال village بحال هكا الوسط، ملي ما كتكون الشتا كيكون الجو زوين، الناس كيكونوا جالسين برا كيشربوا قهوة، كيكونوا جالسين sur les bancs كياكلوا la glace، les crêpes، كاين les gaufres كيتباعوا، كاين بزاف ديال الحوايج. ولكن دابا كما كتشوفوا الشتا خاوية الدنيا. حنا براسنا درنا غير شوية، ومن بعد كانت خالتي وصلات وكنا obligé باش نمشيو عندها حيت غنمشيو الكرنفال ديال هولندا. Donc هاد la marque ديال Guess، هادو السيكان اللي حاطين، وهو هاد le village ديما فيه تخفيضات، ديما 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 ديما. هادي Michael Kors، الجهة هادي ديال les réductions كما كتشوفوا، ديما اي محل كتدخلوا قلبوا شوفوا كتكون واحد البلاصة ديال بحال un coin de bonnes affaires يكون فيه الثمن ناقص. Alors البنات انا غادي ن profiter، غادي نوريكم شوية المكياج ديال اليوم. درت un smoky mais خفيف، smoky ديال النهار، ديال الخروج، ديال جاتني هاد l'idée parce que انا لبست اليوم الرانز وقلت كنت شنو غندير في عينيا، شنو فكرت، و en même temps استعملت une palette اللي هي جديدة ديال NYX وقلت نتشاركها معكم باش تشوفوا الالوان ديالها. Franchement les couleurs sont très jolies. En plus de ça دغيا كي. دغيا كيعطيو l'effet ديالهم. استعملتهم مع les pinceaux ديال Zoeva اللي نتوما عارفين من نهار خديتهم. La palette هي هادي. Alors les couleurs اللي استعملت، هاد l'orange هو اللي درت في la banane ديال العين، ومن بعد درت هاد le noir. بلاتي نحلها لكم ونقلب لكم باش نشرح لكم. Voilà mes amies، la palette كتجي على هاد الشكل هذا، mais غادي تحل غتشوفوا اللوينات حسن. استعملت هاد l'orange هذا، درتو في la banane ديال العين، وهاد le noir خديت غير شويه، يعني غير tapoter ت ب le pinceau. بلاتي غنحاول انا نوريكم les pinceaux اللي كنخدم بهم. اللي متبعيني من شحال هادي لا في سناب ولا شي بلاصة كيعرفوهم مزيان. Les pinceaux ديال Zoeva هما هادو. Alors le 228 كنستعملو، بلاتي، le 228 كنستعملو، c'est des pinceaux flous flous اللي كنستعمل انا. هذا هو اللي درت به la banane من هاد الجي، وفي نفس الوقت درت به la couleur les plus foncées اللي هي comme un noir، c'est du mat. انا اللي استعملت des couleurs mat. Franchement، les couleurs، elles sont très jolies. من بعد خديت une couleur من une palette اخرى ديال Huda Beauty، alors اللي هي هادي، هاد la couleur naturelle، واستعملتها اللي كان زعما je trouve dommage انها ما كايناش في هاد la palette. استعملت بهاد le pinceau اللي تا هو flou flou، le numéro 231، Luxe Petit Crease، وهذا c'est du Luxe Crease، c'est la même chose غير هذاك petit. Donc هكا باش تعرفوا، هذا هو المكياج اللي درت. انا في الطوموبيل كنتسناهم، غنمشيو دغيا لل carnaval، alors c'est pour ça قلت دغيا نصور لكم. درت ماسكارا حتى هي جديدة ديال Essence، دابا نوريها لكم، و le lipstick ديالي ديال Sephora numéro 20. Voilà البنات، هذا هو ال carnaval ديال هولندا. غادي تشوفوا معايا شويه، غنخليكم تفرجوا، ومن بعد غادي نمشيو لل carnaval ديال الالمان un deuxième jour، غتشوفوا. كما كنت كنشرح لكم قبيلة وما كملت لكم في الهضره، فهذا ال carnaval هو واحد النهار اللي كيحتفلوا به القور، وكي ملي كيفيقوا الصباح وهما خارجين برا، ما كيطيبوا ما كيديروا حتى شي حاجه، كيديروا des déguisements، كيلبسوا شخصيات، والدولة كتسبونسوريزيهم، وكاينين الشركات الكبار اللي كيسبونسوريزيو وكيديروا اشهار للشركات ديالهم وكيخرجوا. منها كاينين عمال اللي كيكونوا لابسين هذا الشيء وكيرميو الفانيد، وكاينين غير المواطنين اللي عاديين كيرميو الفانيد وناشطين ومحيحين. كنتمنى لكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد في قناتي وقناتكم الاميرة بيوتي. اليوم غادي نمشيو لل carnaval ديال المانيا، غادي نديكم معايا بلا ما تمشي لاكسيون، نمشيو نشريو غير الحليب صافي. كنت غادي كنهضر معكم كنت غنمشي لاكسيون نشري الاميرة المكياج باش ندير ليها وجهها، ولكن لقيت ان اللبسه اللي جايب ليها باباها كاملة فيها الطربوش. غادي نوريكم كلشي شنو شرا لينا باباها، وانا هكا تتشوفوني دايرة، وتا هو خدا واحد النضيضرات مع النيف وال moustache. ايوا نمشيو، شو اش لابس، نمشيو نجربوا هاد المرة ال carnaval ديال المانيا كي داير. انا اول مرة غادي نخرج لل carnaval من نهار جيت لبلجيكا، البارح ديال هولندا واليوم ديال. المانيا. كما كتشوفوا البنات، جاب لنا، لقينا بابا، كما كنقول انا بابا جايب لنا هاد هذاك ديالي انا الماسك، وهاد اللبيسه الاميرة جاية على شكل شيطان مرا دايرة بابيون، شيطان classe. Voilà، في الزنقة صورت لكم شويه، فيما كتزيدوا كتلقاو الناس لابسين دايرين المكياج ديال الكرنفال. كتشوفوا انتم كلشي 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 محتفل. في الالمان c'est un lundi، alors الحوانت حلو حتى ل 12 ديال النهار ومن بعد سدوا. الكرنفال بدا مع الوحده. مشحون. حلوة. هنا كيقول لي راجلي ان هذا الكرنفال كيمشيو 15 كيلومتر، خاصهم يديروا المدينة كلها، وهذه هي البداية ديالو. هذه البلاصة منين كيبداو حنا وهي اللي كنا واقفين فيها. هنا بداو كيرميو في الفاني في les biscuits وداك الشيء، وانا كنت حشمانه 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 وراجعه اللور كنشوف الناس كيجيبوا الميكات وداك الشيء. هذا شوفوا اضخم راجل في هذه المدينة. ومن بعد كيبانوا لي الناس كياخذوا هذا، وغادي تشوفوا في الاخر انا وليت داخله وسط عباد الله. اجربها يلا. لا بابا في العالم كله ترفض. بيجي واقف باخر ما شفتهمش. لا شوفي شوفي، هو هذاك يعطي في الايد. شوفي شوفي فوق بيبي. الو بيبي. ما جينا شي حنا لاحظتي. يلا يلا والله ما شفنا والو. أميرة. وهنا بدات الشتا، عرفتي ما نقولش لكم، والبرد. جاب الله اميره كانت la poussette وكانت مغطياها، ايوا وانا بقيت كنجمع في الفانيت. كما كتلاحظوا هنا كرفصاتهم الشتا، حتى هاد الرايات عمرو بالشتا، ولو كيجيوهم ثقال نصدقوا دايرين هاد les caches على الشتا بالبلاستيك، ولكن واخا هكاك مساكن تكرفصوا، ولكن فرحانين وما كاينينش في هاد العالم. هذاك هو النشاط ديالهم، ils trouvent du plaisir à faire cela. Alors الصراحة زوين الكرنفال بزاف، وكيرميو بزاف ديال الحوايج، كيرميو الشيبس، pop-corn، les bonbons، chocolat، شنو كيرميو les gaufres، بزاف ديال الحوايج. Les sociétés كيديروا الاشهار، كيرميو des serviettes، Kleenex، les t-shirts، les sacs، بزاف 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 بزاف. والناس كيجمعوا، يعني هذا هو le but، ماشي بنادم خصو يحشم ولا كتمشي، c'est pour se défouler، وكيجمعوا داكشي، كيديروا عروض، كيديروا. انا حيت كنت دايرة الماسك بحال هذوك اللي دازو عطاوني هذاك التمثال، mais ما كذبش عليكم قتلتنا الشتا. يعرفكم شي واحد ما يعرفكم حتى واحد. كنتمنى ان الكرنفال يكون عجبكم، وهذا اللي كان فيديو شاركتو معكم. الى عجبكم.